السلام عليكم، اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم راح نسوي الباجة مالت العجل. غسلناها ونظفناها وشلنا الزفرة، وهسه راح نخليلها البهارات: ورق غار من بصرة، هيل، هذا البصل هسه خليناه، كركم، 7 بهارات خلينا هسه وياه. هسه هذا هنا استوى، هذا شكلها النهائي. نتمنى ليكم الحلوة اللايك حتى تصعد القناة ونقدم لكم كل شي جديد، وألف عافية.